عيشي في داك صاحبي دير لي غير في داك وجنجا وجنجي معنا يا yeah. خمس سنين مشات جاية خمس سنين اخرى عاوتاني نفس الكمامر ترشح من اللي باع بقرة كيفاش كتصورت على واحد ما عرفتش يقرا علاش كنقولوا هاد المدينة شبعوا فيها شفرة انا نهار 4 سبتمبر غادي نمشي نصوت هذا حقي وما نخليش يضيع يعني انا مواطن وبغيت نكون انا يا نصوت ونعطي الصوت ديالي باش نخلي البلاد ديالي تزيد القدام نصوت حيت التصويت حق وواجب عليا حيت خاصني نقول رايي في الانتخابات باش يتعرف اذا كان شي ينفع ولا ما كانش راه بعدنا ما نديرو حنا الصوت ديالنا غادي نديروه صافي مي ميم سي غنصوت هما كيديروا داكشي اللي بغاو كيديروا داكشي اونتر او يعني انا جو فوا واحد ناحيه جو في فوتي مي ميم سي هما غيديروا داكشي اللي بغاو مي كوميم غنحط مون فوت ولي لي هلا عيشي في داك